خير الاخوان والاخوات ديالي، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيين. هاد الفيديو هذا غادي يكون واحد الفيديو مستعجل، ونتمنى ديروا ليه ال share، خصوصا الناس اللي عايشين في تكساس، دالاس تكساس. كاينه واحد السيدة مغربية الان دابا هاد الوقيته تنهضروا فيها، هي الوليد ديالها عايشين غير في ال shelter. يعني كان هبطها الراجل من هنايا من امريكا، هبطها للمغرب، والراجل ديالها عايشين معاه مو بوه، عايشين معاه هنايا في الدار. المهم جلسه في المغرب تاعها، جلسه واقيلا ما بغاش ترجع لهنايا. رجعت السيدة دوزت واقيلا شي 6 شهور ولا 8 شهور في المغرب، رجعات وهو ما كاينش زعما كاينه في دارو، والوالدين ديالو ما خلاوهاش تدخل للدار، ما خلاوهاش تدخل للدار وشردوها، فهمتيني، شردوها في الزنقه. وهي دابا راه عايشه مسكينه غير في ال shelter. نتمنى من الاخوان انهم يتعاونوا معاها وتعاونوا مع داك ال bébé، داك الوليد الصغيور، راه باقي bébé صغيور، دري صغيور. وتنتمنى من الزوج ديالها يدير عقلو ويجمع وليداتو. ما فهمتش انا، راه هادي ماشي اول حاله، راه كاينين حالات تنشوفهم انا تيطلعوا في الفيسبوك بزاف بحال هكا. راه كاينه واحد السيدة واحدة اخرى عاوتاني جالسة هي وجوج ديال الوليدات ديالها في الموطيل. وعرفتي هو هذاك ال shelter هو الموطيل، راه تيجمع غير ال homeless والناس فهمتيني، الناس اللي تيديروا المخدرات يعني اي حاجة تقدر طراك تما كاينه. المهم تنتمنى من الاخوان والاخوات ديالنا اللي عايشين في دالاس تكساس يحاولوا يعاونوا هاد السيدة هادي في سبيل الله. من هذا الفيديو هذا يتشير اخوتي بزاف باش بنادم ياخذ الفائده. ونصيحة اللي مجوج مثلا، وخصوصا اللي في ميريكان ومعاك امك وباك، مزيان تهلا في امك وباك، راه مزيان الانسان يكون مرضي مع والديه مزيان. ولكن اللي ماشي مزيان هو انك تعطي عقلك لواحد اخر. ما تخليش صاحبي والديك يسيروك. واه صاحبي، انت راك بشر بحالك بحالهم، راه عاشوا حياتهم وعيشت انت حياتك. خصوصا المسالة ملي تيكونوا فيها مثلا الوليدات الصغار، حشومه حشومه وليد صغير يتشرد وهذه. المهم هذا كان واحد النداء عاجل عاجل بزاف. نتمنى لكم نهار زوين، نتمنى الفيديو يكون عجبكم. please like and subscribe، اشتركوا معنا في القناة باش الفائدة تعم. كان معكم خوكم هشام، تشاو، تهلاو لي فراسكم، peace love.